صوانوك حكم رئيسي الفيدرالية. رانا اليوم مع البطولة الجهوية غرب الجولة الأولى بمشاركة 6 ولايات من الغرب الجزائري. عندنا 119 لاعب مسجل، منهم 57 إناث و62 ذكور. مستوى التنظيم هو مليح الحمد لله. بدينا المنافسة وإن شاء الله يكون مستوى تاع اللاعبين نقدروا في المنافسة كما ينبغي، ورانا نشوفوا بلي ليكيب راهي ديما راهم جايبينها، وان شاء الله يوفقهم ربي ان شاء الله. فيما ان شاء الله تنظيم المنافسه ان شاء الله. راهي تبان في الديبي، البدايه راهي تبان مليحه ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله يوفقكم ربي ان شاء الله. ان شاء الله تبان مليحه. اليوم ان شاء الله عندنا البطوله الدور الجهوي الاول في مدينه تيارت. تنظيم في المستوى ان شاء الله. نشكر الشيخ السريق على التنظيم، ودار لنا ساتيرا عاون باش المنافسه تكون تمشي بوتيره احسن. تقريبا الجو المنافسه تمشي في صوره عاديه مشرفه ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله توفيق الجميع. من مدينه تيارت كنت نتمنى نجيب المرتبه الاولى، فخسرت فمعليش. اسمي زروق شيماء فرح، وجيت نشارك في المره الثانيه، وثاني ان شاء الله يا ربي نتمنى الكلاسيه الاولى، وان شاء الله يا ربي نتمنى كاع النجاحات تكون نتمنى نطلع الاولى والفريق الوطني، ونتمنى كاع تقريبا البادمنتون. شاركت وربحت ان شاء الله، ثاني كنعاود نربح ونشارك نربح ونكلاسي بريمير. اسم اللقب؟ محمد سعيد صالالينا. اليوم راكي تشاركي اول مره؟ أكيد. شاد تحوسي تكراسي الاولى ان شاء الله. أي. السلام عليكم. زيدي. بمشاركة عدة فرق، منها كان تنظيم محكم هنا في تيارت، ورحب بالجميع ونشكر الرابطة على هذا التنظيم المحكم. محمد مدرب وطني لفئة أقل من 15 سنة إناث وذكور. اليوم رانا متواجدين بولاية تيارت في البطولة الجهوية من أجل متابعة المواهب الشابة. هذا راح يخلينا يعني نتابع اللاعبين عن قرب من أجل تدعيم الفريق الوطني. اليوم المستوى راه متقارب ما بين اللاعبين من خلال المنافسات اللي راهي بين اللاعبين. الحمد لله يعني فيه يعني مواهب شابة يعني اللي تقدر تكون في المنتخب الوطني ان شاء الله قريب العاجل ان شاء الله. جينا اليوم شاركنا في البطولة الجهوية المقامة بتيارت، وما زالت فعاليات وراهي مليحة البطولة. كما لعبت انا تحصلت على العديد من النجاحات، وشاركت مع المنتخب الوطني. خرجت ما عندهاش بزاف، خرجت لعبت بطولة عربية في الكويت ودرت نتائج. هذه الخطأ الأولى تاعي معليش، ان شاء الله الخطأ الجاية ندير نتائج مشرفة ونفرح بلادي ونرفع علم الجزائر. السلام عليكم، معكم سي احمد رئيس نادي الهاوي الرياضي نور تيارت. رانا اليوم في بطولة جهوية، رانا مشاركين ب 14 لاعب، وان شاء الله 14 لاعب ولاعيبة، وان شاء الله نجيبوا نتائج. متواجدين على مستوى قاعة تحسن لمواصلة التحضيرات والمشاركة في الدورة الجهوية بطولة برياضة البادمنتون. احنا شاركنا ب10 رياضيين صغار في كل الفئات، اي 11 اي 13 اي 15 اي 17. والهدف تاعنا احنا تقريبا هي احتكاك بالفرق العريقة في هذه الرياضة.